ما شاء الله تبارك الرحمن، ويا صلاتي على النبي. وادي لباه شمال مكة، ما شاء الله تبارك الرحمن، بعد الخيرات اللي نزلت وبعد غياب طويل اللهم لك الحمد. طبعا وادي لباه سيله ينزل على وادي علاف، ومن وادي علاف ينزل على كبري الخيف، ما شاء الله تبارك الله. طبعا هذا اعالي وادي علاف، منطقة اسمها لباه، وهذا سيلها سيل طيب وفراش خير اللهم لك الحمد. الحمد لله والله بعد غياب. تصوير اخوكم همال الغيث، ما شاء الله تبارك الرحمن.